الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا عظيما، والجالسون في بلد الموت أشرق عليهم نور. إرقاد الغني الفقر لكي يغنينا، نزل العلي إلينا ليعلينا، فلنزهد بالأهواء والغنى والمجد الوضيع. فتح لنا باب السماء فليتركن كل منا زلات الجميع، أشرق النور فلنسر ولنعطي المساكين. وأنت يا بيت لحم وأنت صغيرة، سيخرج منك مدبر يرعى شعب إسرائيل. هيا يا رعاة من الليل الدجي، أشرقت أنوار المسيح الإلهي، وقدموا للسيد كالملائك التسابيح. أشرق لمن في ظل الموت مقيدا عديم الصوت، ويا مجوس هيا اسجدوا لمولد المسيح الرب الباهي. المجد للآب والابن والروح القدوس. نحن بالتفرد عنك قد أبصينا، أنت بتواضعك منك تدنينا. يا أيها الإله الذي لا يدنى من سنة، اتخذت طبع البشرية ولم تشارك في الخطية، وبالحب لفتنا إلى الأخي، نعطي مما تغنينا. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. بشر يا يوسف بقول صريح، داود الملك وجد المسيح، بمعجزة البتول التي سوف تلد، حمل الله الفصحي الماحي أثم حواء وآدم. ورنم له المجد لله في العالم. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. ارحمنا وخلصنا يا ابن الله الوحيد، يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له مجد، المسيح الإله الطويل الأناد،
الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ، الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا، وسهل حياتنا إلى العمل بوصياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا يا الله من كل حزن وشر ووجع. حطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. أمين. يا من هي أكرم من الشروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي من دون فساد ولدت كلمة الله، ويا حقا والدة الإله إياك نعظم. بسم الرب بارك أيها الأب القديس. ليرأفي الله بنا وليباركنا وليضئ وجهه علينا ويرحمنا. أمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. أيتها الفائق قدسها والدة لله خلصينا. أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروسة الله العديمة العيب البريئة من الأدناس، يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر وطبيعتنا المقصاة أكرنتها مع السماويين، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترزنيني أنا الخاطئ الأسيم المتدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي، الصار بالعزم الخامل عبدا عاطلا وللذات العمر خادما، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا عبدك المفرط الخاطئ، وتقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتهل إليه، لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه، ويتجاوز عن النفوات التي تفوق الأحصاء، ويردني إلى التوبة ويجعلني لوصياه فاعلا مختبرا. واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الخير والصلاح. أما في هذا الأمر الحاضر فبحرارة الشفاء والمعونة، امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وأرشديني إلى الخلاص. وأما في وقت خروج نفسي الشقية فتداركيني من حولي، ولقتام مناظر الأشرار أقصي عني بعيدا. وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة، وجعليني وارثا لشرفي ومجد ابنك وإلهنا الغامض وصفه، الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمتي ورافات ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبته للبشر، الذي يليق له كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بداءة له، وروحي الكلي قدسه الصالح والصانع الحياة الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. أمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة النفس والجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل ابتذاذ شهوات الظلام الليلية، سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحمات الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا، وأرقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وانهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تماجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم الجلال، أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية،
قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي أيها الثالوث القدوس المجد لك. عليك وضعت كل رجائي واردة الإله فاحفظيني تحت ستر وقايتك. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا المجد لك. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين أمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. بسم الرب بارك أيها الأب القديس. أيها المسيح إلهنا الحقيقي بشفاعة أمك البتول الطاهرة البريئة من كل عيب وجميع أبرارك ومختاريك ارحمنا وخلصنا من أنك صالح ومحب للبشر. اغفروا لي يا إخوتي من أجل المسيح. الله يغفر لك أيها الأب القديس. لنصلي من أجل سلام كل العالم. يا رب ارحم. من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين. يا رب ارحم. من أجل أبينا ومتروبوليتنا جورجيوس وكل أخويتنا في المسيح. يا رب ارحم. من أجل الغائبين عنا من أبائنا وإخوتنا. يا رب ارحم. من أجل الذين يبغضوننا والذين يحبوننا. يا رب ارحم. من أجل الذين يرحموننا ويخدموننا. يا رب ارحم. من أجل من أوصونا أن نصلي لأجلهم نحن غير المستحقين. يا رب ارحم. من أجل نجاة الأسرى. يا رب ارحم. من أجل شفاء المرضى والمعذبين بالأرواح النجسة. يا رب ارحم. من أجل اعتدال الأهوية وخصب الأرض بالثمار. يا رب ارحم. من أجل المسافرين بنية حسنة في البحر والبر والجو. يا رب ارحم. من أجل تعزية الحزانة. يا رب ارحم. من أجل كل نفس متضايقة. يا رب ارحم. من أجل توفيق الطلاب ونجاحهم. يا رب ارحم. من أجل هداية الضالين وتوبتهم. يا رب ارحم. من أجل الأزواج الذين لا أولاد لهم. يا رب ارحم. من أجل الأزواج المتخاصمين. يا رب ارحم. من أجل العاطلين عن العمل. يا رب ارحم. من أجل تأييد الدعوات الكهنوتية والرهبانية والرسولية. يا رب ارحم. من أجل الذود عن بلادنا وأحلال السلام فيها. يا رب ارحم. من أجل العناية بالأرامل والأيتام. يا رب ارحم. من أجل النفوس السابق رقادهم من آبائنا وإخوتنا الراقدين ها هنا وفي كل مكان فلنقول من أجلهم يا رب ارحم. يا رب ارحم. يا رب ارحم. ونحن أيضا ارحمنا وخلصنا بما أنك صالح ومحب للبشر. كيف من مني تغتفي.
لنمضي بسلام. Thank you.